استاذ اسحاق، حنا امام المحكمه الابتدائيه، بغينا نعرفوا في نص القضيه ديال الاخ البارودي وهذا السي رشيد بن عسكر والاستاذه الوحامي بالنسبه لذاك الشخص اللي بغى يحرق الرايه المغربيه اللي عرفناه كاملين في المظاهره الاخيره في نص القضيه. المستجدات اللي وقعت لهذا الفرنسي اللي طاول على الرايه المغربيه هو انه ثبت حقه بالدليل وبالفيديو على انه الشخص خطير على الاستقرار والامن ديال المغاربه. هذا الشخص هذا اللي كيدعم حركه 20 فبراير واللي كيعطيها مجموعه من المخططات اللي كيجيبها من دول ديال امريكا اللاتينيه. حنا كدفاع ديال الضحايا سواء امين البارودي او رشيد بن عسكر او الاستاذه فدوى حمي اللي تعرضوا للاعتداء من هذا الشخص واللي كان كيدعم واحد المجموعه الشباب من طرف 20 فبراير. وقفنا امام السيد وكيل الملك وشرحنا له هذه الوقائع ودينا بالشواهد الخلفيه ودينا بجميع الاثباتات اللي كتثبت التصرف ديالو. فعندنا الثقه في القضاء. هذا القضاء اللي احال الملف على الشرطه القضائيه من اجل تعميق البحث، حاليا في انتظار احالته من جديد على المحكمه يوم الثلاثاء. سمعنا انه كاين واحد التهديد وصلكم تهديدات هما تهديدات عده، بغينا نعرفوا شنو هو اخر تهديد اللي وصلتوا به انت والاخوان. البارحه اتصلوا بنا الاخوان وحتى انا كنت بين الشباب اللي تعرضوا للتهديد من طرف حركه 20 فبراير ومن طرف بعض المنظمات اللي كتدعم هذه الحركه هذه. تهديدات بالقتل، تهديدات بالتعذيب، تهديدات بالاحراق، ولكن احنا الحمد لله التهديدات لا تزيدنا الا ثباتا، لاننا مؤمنون بعداله قضيتنا ومؤمنون بان احنا وطنيون ندافع عن استقرار هذا الوطن وندافع ونحارب كل شكل من اشكال الفتنه وكل شكل من اشكال العماله للاجانب والمساهمه في استعمار جديد لهذا البلد. حنا غادي نمنعوا هذا الشيء هذا باذن الله وبنصره. وهنا كنوجه رساله الى كل المغاربه الاحرار داخل المغرب وخارجه انهم اللي وصلنا لدرجه ان الاجانب يتطاولون على الرايه المغربيه، فان هنا كنخاطب فيهم الروح الوطنيه، كنخاطب فيهم الكرامه والعزه ديالهم اللي عودونا عليها طيله ايام الاستعمار ملي جابوا الاستقلال وكانوا كيعطيو رساله الوطنيه ورساله في المقاومه. كنقول لهم بانه ان الاوان اننا نكونوا يد واحده ضد حركه العملاء 20 فبراير، هذه الحركه اللي سقط عليها القناع وثبت على انها مدعومه من طرف جهات اجنبيه تسعى الى زعزعه الاستقرار في المغرب. شكرا استاذ.